يمشي ولا يهز مرته يا ال restaurant يا وين نمشيو normalement في تونس؟ ال discothèque، boîte. علاش نحن normalement علاش نمشيو لل boîte؟ Normalement باش نحيو stress، باش نشطحوا، باش نشيخوا ونتفرهدوا، هكا ولا oui ou non؟ علاش اليوم في تونس كي تدخل boîte توصل ما تلقاش portier، تلقى ديناصور؟ فجعه تاكل، فجعه تاكل. ويسالوك سؤال فلسفي les portiers نتاعنا، يسالوه كان في تونس. انت تاخذ يقول لك وين ماشي؟ شنو وين ماشي؟ شنو وين ماشي؟ Sérieux، داخل نعدي على الكلاوي خويا، وين ولا وين ماشي؟ حلو، وين ماشي؟ داخل سيدي محرز نحط شمعة وندعي فيك، الله لا يربحه ما خلانيش ندخل. وين ماشي؟ تي الطفلة اللي خرجتها معايا ذي خليت لها قرض خويا باش نخرجها، تقول لي وين ماشي؟ الطفلة اللي معايا شاده كحه، دي شاده في كحه déjà مع دارهم، تكذب على امها ثنيه كامله. قالت لي يا ماما الزح ماشي الراجع قطاع، يا ماما الزح نعم في السيف والراجع، ماما اللي يحب ينجح يراجع على بكري، وانا بنتك طموحه ماما ونحب ننجح في الطاولة الاولى في ال maximum يا ماما. كي دخلت للديسكوتيك نلقى البنات الكل قاعدين يراجعوا لي غادي، جماعة vodka Absolut عملوا لهم tour من قدام وجابوا لهم بروفيسور من البر اسمه دي جي بوبو يقري فيهم فلسفة، وجماعة باك شراب الكل من تاني. بعد ساكت جماعة باك شراب طيحوهم contrôle الكل خاطر ما قراوش الرواح. اليوم في ال discothèque ce qui est bien، ce qui est extraordinaire et choquant، la nouvelle génération ما عادش كيفنا نحن، تدخل عندك لبسه باهيه وتعمل هكا وتبيس. اليوم ماكش مهبط طاوله، ماكش مهبط طاولة وفيها شقاله بالثلج وفيها دبوزه هكا مايلة. عمري ما فهمت علاش الدبوزه مايلة في تونس. الدبوزه هي بيدها بلعته يلزمها زوز فودكا شوية. وال vice اللي في الديسكوتيك ما عادش فما piste، فما تواول على ال piste، يجي فياس اقوى يحط طاولته الاخرى على ال piste ديما. وكيفاش محفلينها الاولاد التوانسة في الديسكوتيكات؟ يفتقوها الدنيا باش تطيح. وما تضحكش، تضحك سكين في الديسكوتيك يخرجوك، تشطح يخرجوك. وكل بحذا واحد فياس وبحذاه واحدة فودكا، بحذاه صاحبته سكسي شده في الشبكة تشطح. فما يعملوا فيها البنات لما الديسكوتيك يعملوا هكا، ايش تحس يعملوا هكا؟ يخرجوا في string، يخرجوا في string. مرة دخلت discothèque string جا سلم عليا قال لي string strong معاك. قلت له نتشرفوا لطفي العبدلي. شبيك حشمت؟ String c'est nouvelle version تاع الشورت اللي كانوا يلبسوه قبل، تلبس string. En plus توا كي تلم تلمو البنات لابسين قصار في الديسكوتيك، تلم حوايجهم الكل ما تحصلش jupe. بينهم واحدة تعدت بحذايا خطفت كمين قعدت هكا نغزر، لا عرفتها لا لابسه لا jupe لا ceinture نقصير. فما حاجة اخرى يعملوها البنات في تونس، هذه يعملوها كان بنات التوانسة. البنية اللي معايا ثنيه كاملة عبدونا البنات هكا من صاحبتها في الديسكوتيك وصحابها الكل في ال discothèque déjà هبطوا دبوزه هبطوا كل شيء. قالوا وينك الزحفوف والزح مهبطين واحدة فودكا، تي وينك؟ قلت لهم الزح البنات مرشتوني يا فيفي الزح. قال هيا عاد معنا فيفي وميمي وتيتي وبيبي وحيحي الزح. يا اخي قلت لهم راني في الدورة الزح، الدورة نتاع الحرس الزح 500 متر الزح، انا 200 متر الزح، انا وصلنا قدام الزح هذا ما خلناش ندخلوا الزح. بعد كي دخلت راتهم في ديسكوتيك قلت لهم يا انتم غادي au fond، انا بديت نقرب لكم الزح، انا بديت نقرب لكم 5 متر الزح. بعد كي تقابلوا هكا شافوا بعضهم قلت لها يا ابو استعملوني. انا كي يسالوا بعضهم التوانسة كي سؤال نقعد برشا نتساءل انا اش قاعد يصير في تونس علاش؟ بعد فهمت نحن التوانسة مش موافقين ومش مصدقين ان احنا موجودين. مش مصدقين ان احنا موجودين، هاي la preuve بالحق و schizophrène شوية نحن التوانسة. La preuve التونسي تقول له قد الوقت يرجع يقول لك قد الوقت خويا. تقول له 5000 essence يرجع يقول لك 5000 essence. من واحد قلت له بوك قال لي بابا. واحد قدامي عطيته كف قال لي فاش كنت تضرب؟ مش مصدقين ان احنا موجودين. En plus schizophrène برشا التوانسة ولاو. علاش schizophrène؟ قبل التوانسة كنا جبوره، كانوا عندنا زوج قنوات هكا، وكانت عندنا الريونو وال ATT والدنيا noir et blanc، كنا نعيشوا ال couleur. توا جابونا توا 600,000 chaîne ما عادش تعرف تتفرج، دخلنا بعضنا ما عادش نعرفوا رواحنا شكون. اقرا، قوم، اقعد، اسكت، مزيكا، تشيكا، تبدبيكا. والاخرى اللي يحبوها الاولاد التوانسة والعرب الكل، اكس اكس ام ام اح. Acht acht neun zwei zwei ruf mich an، Schatz، ich bin hot. والفاتوره نتاع التليفون تجي مش normal. نعطيكم مثلا تجيدوا تعرفوا بالرسمي كيفاش توانسة ولاو schizophrènes. البنات تو من الفوق متدينين ومن اللوطه سكسي هكا. صاحبي قلت له اختي شبت روحك يا سكسيه متدينه. صاحبي قال لي خلي هكاك عاش خويا، كانك ماخذ زوز نساء. من الفوق هيك امورها هانيه اقرا، من اللوطه.